فرحان. يا أسمر اللون، يا أسمر اللون، دقلي من جرح خده. ها زبيدي يا أسمر اللون، دقلي من جرح خدامك، جرحك جرحك من الله وجرح الناس من يده. سيد سيد صحيح النسب، سيد صحيح النسب داخل على جده. سيد صحيح النسب، الزبيدي الصيد صحيح النسب داخل على يده. يا ويلي من يده، يقول الزبيدي هاي تحية أكيد ملوك وأدب وأخلاق، يعني حيدر علاء الغالي، وهاي العيون حسين علاء أكيد، يعني حسوني ساعدوني عمي أكيد، يا حمود يا طائي يا غالي، هاي العيون حمود الطائي أكيد، علاء طائي العلم، هاي لعيونك علاء ما شفناك اليوم أكيد. أبو حسين طلعها العقربة دبل اخو العريس عمي. اها الله الله نزويد عمي، من زويد الطايف اكيد، ريسان الزبيدي عمي. هاي العيون حسن خضر الغالي، ابن العم حسن خضر الغالي، حسين على عمي ريسان الزبيدي اكيد، يعني زبيد وعز زبيد، يعني من طيب. سجادة جاسم العلم، لعيون امارة طي عمي اكيد، امارة زبيد حسين كاظم، لعيون حسين علاء اكيد، حيدر علاء، كل الحضور عالراس، المعدلين عالراس. العيون يعني ليوداد بويا اكيد ما حرك جيب اليوم. مرتضى مهدي الغالي، العيون لوز. اها هلا هلا نوشي الغالي، يعني نوشي يعني حسن خضر اكيد، حسن خضر ويبقى تاج وباج. هاي العيون زيودات بويا، يبقى زيودات. علاوي الاسود العلم، اخو العريس بويا. ها اخو العريس. يا ويلي حمود الطاهر اخو العريس. اسمع اخو العريس يقول يا فرحان اكيد ملوك الباج، يعني الطائي حمود ارتار، حمود ارتار عداو ابويا حسين خنفس اكيد، حسين ثامر العلم، العيون كل الحضور. يا ويلي من يدعي ومنك للعجز غسلي الله يا فرحان. منك للعجز غسليت يدي. هاي احلى تحيه. يعني علي ابراهيم اكيد يقول حسين البوزي بن بويا وعراس اكيد من طي واماره طي، يعني لا البوزبدي الغوالي. كل الحضور يا سيد عبد الله يا علم، كل الحضور يا سيد حسين الغالي. الله الله يا محمد الطاء اكيد اسو بس عمي، يعني ابن العين اكيد عبد الله الغالي عراس، يعني المعرس ويبقى المعرس. ولا ولا ما ويلا تتونس ويا هواك يا هو اللي يخليك تشبعك من الناس ومرابس عليك، وتشبعك من الناس ومرادف عليك، تتونس ويا هواك من هو اللي يخليك. ولا الجنة لو طبيت والحور جنة كل كان هواي شل بهدلني. ايوه ايوه يا فرحان. ها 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 خادم خادم لك يا ولد. سمعنا المعزوفة العيون عريس والعيون خطاب العريس. هاي المعزوفة نهديها العمام العريس، بس الشباب هنا ماكو، ما جاي اشوف شباب. يلا الشباب نزلوا هنا، اللي يحب العريس خليه يجي هنا، واللي ما يحبه خليه يبقى قاعد. يلا ابوي احلى معزوفة. اها شالوها لحق شنو؟ يما لحق شنو؟ شنو لحق شنو؟ على عينه وعلى راسي، والله على عينه وعلى راسي. يما شالوها ما روح ما لحق شنو؟ شالوا شالوا شالوها لحق شنو؟ يما لحق شنو؟ شنوها لحق شنو؟ على عينه وعلى راسي، على عينه وعلى راسي. يما شالوها ما روح ما لحق شنو؟ شالوها لحق شنو؟ يما لحق شنو؟ شنوها لحق شنو؟ على عينه وعلى راسي، على عينه وعلى راسي. يما شالوها ما روح ما لحق شنو؟ شالوها لحق شنو؟ يما لحق شنو؟ شنوها لحق شنو؟ على عينه وعلى راسي، على عينه وعلى راسي. يما شالوها ما روح ما لحق شنو؟ الله الله فرحان. ها امارة زويد زويد. الزبيد انا خادم ابوي طي وامارة طي. اها انا خادم الك والزبيد والطي، خادم خادم. ايوه يا يابا يا يابا وجيتي بدي والموت الجنة، وجيتي. ايدي والموت اريدنه على الطاي العلم لمشي وتبعنا، وبين وبينك العباس طائي ما عوفنا، وبين وبينك العباس طائي ما عوفنا. هذا حبيب مو لعب شعار، ايوه هذا حبيب مو لعب شعار، هذا حبيب مو لعب شعار، ايوه ايوه. الله الله يا فرحان. الله الله ايوه يا الطاي. اها هي هاي المطلوب يا فرحان. خادم الطيب وعمارة الطيب. هذا أس الملوك أكيد، يعني من حمود الطاي لأمير العريس أكيد. هاي العيون علوش الطاي والساهل، طبعا من إمارة الطيب أكيد. حسين تامر عمي العقربة وخرها شوية. يعني الكل الحضور أكيد. خنفس العلم، هاي العيون واحد خيرات خنفس الغالي أكيد. حسن خضر يعني أمير العريس والساهل عبد الله إبراهيم الغالي. وهاي العيون السادة البزرق عمو يستاهلون أكيد. حسين علاء الغالي. هاي العيون ولاد عمي أكيد. حمود الدار العلم. هاي العيون محمد عذاب أبو جاسم، حمود الزبيدي، سجاد جاسم أكيد من إمارة طي عمو يستاهلون. أعمامنا الغوالي أكيد، طي وعز طي عمي والعريس الغالي ويستاهل أبو مير الطاي عمي. تحياتي لك يا وردة. يا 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 أيوه. هي هاي. يا الله هاي مردودة من ابو زبيد عمي اكيد. حمود طالع على مولا عيونك. هاي اسطوي العميس الملوك، يعني حمود الطاي بعد اكيد من ابو زبيد عمي مردودة. ايوه هاي فرحان. قدر المشى يا علا معزوفة هي هاي. ايوه ايوه احلى معزوفه العيون العريس. المعزوفه هي هاي. هي هاي. الله الله يا طيب، عمار الطيب ابويا. هاي كرار سرقنا يا علي. ايوه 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 يا فرحان.